الماتش يبدا على 10 تاع الليل. الجزائريين جايبين معاهم البرم وجايبين معاهم les cocottes واللي جايبين معاهم الطواجن تاع الطين ومجايبين معاهم السلاطه. ونيجر اضعف دولة في العالم، اضعف دولة في العالم هي والجزائر. الجزائر والنيجر هذو هما الدول الضعيفة في الجزائر اللي normalement يلعبوه في 2025. وين؟ في المروك. راح يلعبوه في المروك. يهبلوا يا تي، يهبلوا يهبلوا. كي تقول لهم باللي رايحين يلعبوا في المروك يهبلوا. كاس افريقيا راح تلعب في 2025 في المروك. جاو تاع النيجر مساكن لعبوا معنا ماتش وين هكا. والله ما نعرف. كاين الجزائر normalement ما نتفرجهمش انا، اقسم بالله العلي العظيم غير كارثه. كيفاش جاو لعبوا معاهم تاع النيجر؟ النيجر هذوك مساكن يا زواولا يشويو، زواولا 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 تاع النيجر هذوك. ما تقدروش t'imaginer شحال زواولا زواولا خاوتنا تاع النيجر. ويعني بلادهم غنية كي جزائريين، وهما راهم الحمد لله الشعب تاعهم فاق وراهم يزعكوا بالفرنسيس، ماشي كيما الشعب تاعنا مسكين الله غالب عليه. مازال عندنا البغوله تاع الحمر والبعر هذوك راقدين. الجزائر مازالت فرنسيه. النيجر راهي في طريق الحرية وراهم يزعكوا في les Français. المرة اللي عدات جاو عندهم الماكرون وتقلبوا عليه تقليبه كحلة، والجنود الفرنسيين راهم خرجوهم زعكوهم الحمد لله. شكرا نبيلة جوليا، تحياتي لكم، ربي يحفظكم. سمعتوا خاوتي؟ مازال عندنا حنايا الكارثه، الكارثة راهي في الجزائر. الكارثة باللي الجزائر مقاطعه وفرنسيه بدون وثيقة استقلال، وهذه بوتفليقه وقالها. يعني الناس كل راهي تهضر فيها الموضوع اليامات هذو في live بزاف يهضروا عليه، لكن للاسف صحيح، كل من يتكلم عن هذا الموضوع فهو صحيح. الجزائر للاسف ما عندهاش وثيقة استقلال. الجزائر لا زالت حديقة فرنسية بامتياز. الجزائر مجرد منطقة تاكل منها القوة الفرنسية والقوة العالمية. أمريكا، الصين دخلت بقوة، الأتراك، تخيل حتى تركيا، يا ماشي تركيا، لا لا، قطر. قطر دابا كم قد ما قطر؟ قد خروب، قد البلدية اللي يسكن فيها هنايا في الجزائر قطر هذيك. وحتى هي عندها الباي تاعها في الجزائر وتدي الباي تاعها، صدق ولا تصدق. المهم تاع النيجر هذو مساكن جاو لعبوا معنا ماتش، جاو لعبوا معنا ماتش تاع تصفيات كاس افريقيا اللي normalement يلعبوه في 2025. وين؟ في المروك. رايحين يلعبوه في المروك. يهبلوا يا تي، يهبلوا يهبلوا. كي تقول لهم باللي رايحين يلعبوا في المروك يهبلوا. كاس افريقيا راح تلعب في 2025 في المروك. جاو تاع النيجر مساكن لعبوا معنا ماتش وين؟ في ستاد تاع نيلسون مانديلا، ستاد جديد W، ستاد جديد W. جاو تاع النيجر لعبوا معنا. على قداه راحوا les supporters تاع من الفريق الوطني الجزائري؟ على قداش راحوا للستاد تاع نيلسون مانديلا هذاك؟ مش الجزائر تاع نيلسون مانديلا. الجزائريين مساكن يبنيو ومن بعد يسميوه باسم نيلسون مانديلا. راحوا على 7 تاع الصباح وداو معاهم الطواجن، داو معاهم سيدي حمالدين، داو معاهم الحريره، اللي دا معاه الشربه، اللي دا معاه طاجين الزيتون، اللي دا معاه طاجين الحلو، اللي دا معاه الخبز شايح. اللي ماشي كنقولوا حنا طاجين الحلو زعما بداو فيه البرقوق ولا بداو فيه الحاجة الغالية، non، تلقى فيه مديرين فيه غير الزبيب، الزبيب هذاك، العنب الخامج، العنب الخامج هذاك مدي معمرو في القازال ومديه معاه وين باش يفطر، وفرحان رايح زعما باش يفطر في السطاد تاع نيلسون مانديلا جديد. علاش الناس راحت؟ علاش راحت على 7 تاع الصباح؟ شكرا شكرا اخت توحة، ربي يحفظك. سوس ليموزين، تحياتي لكم جميعا. الجزائريين الشعب الوحيد في العالم كي يروح يتفرج ماتش يروح على 7 تاع الصباح، يبكر يدير réveil. انا كنت نروح نتفرج، انا كنت نتفرج دائما كي يلعبوا الديربي بين الميلون و AC ميلون، انتر ميلون. نروح انا الفريق هذاك تاع انتر ميلون، عندي اصدقاء يخدموا مع ال club هذاك تاع انتر ميلون، مساكن يفكروا لي بي نروح بوبلاش تاع التيو. انا اصلا يعني مانيش مريض بالبالو، كنت نروح معاهم. الستاد هذاك على قد يحل ويلعبوا على 8:45. خير هنايا ديما على 8:45. هنا في ميلانو ستاد سان سيرو يلعبوا على 8:45، على 8:45 في الليل. على قد يحل ستاد، نروح نلقى الناس دور تما على 7. انا ما على باليش، ما نعرفش. نروح على 7 تاع العشيه نلقى مازال ما حلوش ستاد، مازال ما حل. الناس قاعده برا مع الاصدقاء، اللي مع مرته، اللي مع صاحبته، اللي مع ولادو، مريحين مقصرين. اللي كاينين ثم les fourgons هذوك يبيعوا les sandwichs. كرويه، عرس انتخابي، يعني حرب انتخابيه كي الزوايل على كلش، كي الزوايل، على خاطر بدون ثقافه. للاسف هذا هو الجزائر، للاسف ما عندنا وثيقه استقلال، لا هويه، لا شعر، ما كان والو، ما كان والو. العالم يشهد لنا ذلك، وبوتفليقه قالها، بومدين قالها، الشادلي راس البروكلو قالها، الناس كل قالتها. حنا هكا الله غالب. على قداه نوضوا باش نروحوا نتفرجوا match كرة القدم، بالو راح نتفرجوا البالو. على قداه نروحوا على 7 تاع الصباح. هنايا في ميلانو يروحوا على قداه؟ يروحوا على 7، على 7:30، على 9، 8:45 يبدا الماتش. تحياتي اخت سهيله، ربي يحفظك. يبدا الماتش ساعة قبل، ساعتين قبل، كي يجيو بكري الناس خلاص ساعتين قبل. والله par exemple لو كان تلعب، ما على باليش انايا، ميلانو تلعب مع نابولي، تلقى تاع نابولي هذوك جاو بكري شويه، جاو ما على باليش انا لحقوا على ساعتين قبل، 3 سوايع قبل، وشيخين مقصرين بالون كورة، يعني ثقافة رياضية الناس تعقب بها الوقت. بصح لا، انا كون نعود في ميلانو كاينه مسيرة ضد النظام، البالو هذا كامل يتحول الى سياسة ويطيحوه النظام. علاش؟ على خاطر الشعب عنده في القوقعة هذه، الشعب واعي، واعي مع راسه. احنايا في الجزائر جاو تاع النيجر مساكن زواولة مسلمين كيما احنا، يعني ناس ما عندك واش راح تقول، ناس زواولة تاع الصح خاطيهم، جاو يلعبوا كرة القدم. même الجمهور ما عندهمش، زواولة تاع النيجر ما عندهمش باش يجي. شكون اللي راح يجي؟ شكون اللي راح يجي يشوف l'équipe تاع النيجر؟ شكون اللي راح يجي يشوفها؟ رايح يجي يشوفها غير القنصل تاعهم اللي عايش في العاصمه في الجزائر. اما الشعب تاع النيجر يجيو مجموعه مساكن، خاطر زواولة اكثر من حالتنا. حتى هما مساكن مسوفريين مع اللحم وطاجين الزيتون في رمضان، ومسوفريين كيفنا كيفهم. جاو نيلسون مانديلا هذاك ستاد تاع جنوب افريقيا، انا ما نقولوش ستاد تاع الجزائر اللي في براقي، هذاك ستاد هذاك تاع جنوب افريقيا. جاو هذوك تاع النيجر مساكن، دخلوا دهشوا، لقاو الغاشي قاعد يفطر. حاروا يزب، حاروا، على خاطر الماتش يبدا على 10 تاع الليل، الماتش يبدا على 10 تاع الليل. الجزائريين جايبين معاهم البرم، وجايبين معاهم les cocottes، واللي جايبين معاهم الطواجن تاع الطين، ومجايبين معاهم السلاطه، وجايبين معاهم كما يقولوا خوتنا في العاصمه الشلاضه، وجايبين معاهم البرقوق، وجايبين معاهم التمر، وجايبين معاهم اللبن باش واش يديروا؟ باش يفطروا في نص ستاد، في نص ستاد رايحين يفطروا. شقان الفطر ما كانش غير الامام، ما كانش الامام وما كانش المؤذن. هذا واش ما كانش. كي ذن على 7 تاع ونص، 7:30، كانوا يتعايطوا يتعايطوا يتعايطوا، يسبوا ويكفروا ويديروا. كي ذن المغرب ولاو كل مسلمين في السطاد تاع نيلسون مانديلا، ولاو كل مسلمين، الله اكبر انه اذن، وبداو يجبدوا في الشوربه جامده فيها الشحمه، على خاطر يحطوا فيها غير الشحمه. ما كان اللحم، ما كانش في الجزائر. يروح عند الجزار يقول له اعطيني ب20,000، اعطيني ب20,000 شويه شويه شحمه، اعطيني شويه شحمه، بارك الله فيك. رمضان رمضان، شهر التوبه والغفران، اعطينا شويه شحمه ب20,000. يتلوح له مرت بوصبع، تلوح له هذيك الشحمه في الجميله، تلوح له هذيك الشحمه تبللو بها، ويلوح فيها الفريك اليابس الاخضر، يلوح فيها وتبدا تحرك تحرك تحرك. على 7 تاع الصباح داها جامده من الفوق، دارت la couche تاع الشحمه هذيك، دارت la couche تاع الشحمه وحطها في الجميله، وراح يجري بها وين؟ للسطاد تاع براقي تاع جنوب افريقيا، اللي كاتبينه على المجاهد تاع جنوب افريقيا. من 7 تاع الصباح وحاط البرمه هذيك تاع الحريره حداه، ولاصقه فيها الشحمه يابسه من الفوق. وهز القرعة تاع الماء ولا حمود بوعلام، وهز معاه المفتاح وال coupe-ongles والقص ظفار وثم، او يجيب معاه ال coupe-ongles، يجيب معاه لابس القشابيه، فلا ربما قادر يبات ثم، ما ادريش، ما على بالو، على خاطر خرط مرت بو الصباع وعلى بالها باللي البغل تاعها قادر ما يرجعش العشيه، قادر عن عادي خلاص، قادر العشية ما يرجعش للدار، يبات في الصطاد عنده normal، وين يرقد برك، يرقد كي الهايشه كي البغل، يرقد برك. مع علاه يلبس هو القشابيه قهوي هذيك ومدي معاه البرمة تاع الحريره باش قادر، على خاطر ممكن جدا يبات في الصطاد، او رايح، هو رايح اصلا باش يعقب les vacances في الصطاد، هو رايح باش يدير voyage de noces، رايح يدير شهر العسل هو في الصطاد، باش على جال ماتش مع النيجر. نيجر اضعف دولة في العالم، اضعف دولة في العالم هي والجزائر، الجزائر والنيجر هذو هما الدول الضعيفة في الجزائر كاملة. شكرا خويا العزيز، خويا اكرم، normalement هكا سمعتوا خاوتي. وصلوا ثم على 7 تاع الصباح، بدا الدحيس، الضرب، الخلا. ربي يحفظك، تحياتي خويا العزيز. بدا ضرب، الدبزه، القزوله من 7 تاع الصباح وهم عاطينهم بالخط la police. ايبير، ربي يحفظك. سيمو، تحياتي. ابدا الخبط على صباح ربي فسطا. جاوهم هذوك la police، الزويل تاع la police، البغوله هذوك اللي يعريو في الناس، جاو ثم لقاو الزويل بوصبع ثم يستنى، جايب معاه الجميلة تاع الفريك، الجميلة تاع الحريره، الجميلة تاع البرقوق، الجميلة تاع الزبيب، وجاي ثم وداخل الاستاد يتفرج اقوى مقابله مع من؟ مع اضعف دولة في العالم هي النيجر. ان شاء الله ربي يقويهم خاوتنا في النيجر. على 7 تاع الصباح بداو يدخلوا للستاد تاع نيلسون مانديلا، بداو يدخلوا للستاد سيدي، معاهم البرم تاع الحريره ومعاهم الطواجن تاع البرقوق، وما فيهم لا لحم لا والو، وداي معاهم البواد نتاع الماء، ولابسين القشاش بالقهوي وفرحانين، وتصفيات كأس افريقيا واقوى دولة في المنطقة وعندنا اقوى جيش في البحر الابيض المتوسط. شكرا خويا العزيز. وعندنا وعندنا وعندنا. مع الاخر ابدا الماتش على 10 تاع الليل، ابدا الماتش. شكرا خويا امين، ربي يحفظك، بارك الله فيك. ابدا الماتش على 10 تاع الليل، من 7 تاع الصباح وهو كي الكلب يتمرغ في الصطاد، هو كي الكلب. عدت عليه 8، 9، 10، 11، 12، 11، 12، الخلا. امين les hommes، ربي يحفظك. عداو عليه المهم السوايع كل نهار كامل هو كي الكلب الثمة، الصنن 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 بريحة العرق. وصل وقت الآذان، وصل وقت الآذان على قداه يذن في جزائر العاصمة في ستاد تاع جنوب إفريقيا على 7:30 مساء. كانوا الله اكبر والخضره راني معاكم وعشي، ودرك ما يقولوش خضرة رانا معاك، الزليز رانا معاك، ال carrelage رانا معاك، ال carrelage تاع المروك رانا معاك. هذه هي، ما كانش دركا. كان عندنا حتى من la tenue تاعنا ونحاوها يا ربك. انها الحقيقه. على 7:30، الله اكبر الله اكبر، بدا شقان الفطر كما يقولوا خوتنا التوانسه. او ملي الخضرة رانا معاك، سكتوا بكل، سكات. 7:30 في استاد تاع نيلسون مانديلا هناك هدوء تام. بداو يجبدوا في المغارف، تسمع غير في الصطاد، تسمع غير في الهمي همي في الصطاد، قاعدين يضربوا في الحريرة جامدة بالشحمة، على خاطر ما فيهاش اللحم، على خاطر اللحم بيدير 260,000، ما يقدروش يشريو اللحم. بالشحمه اليابسة فوق الفراره، مداير كي الفراره كيما ديك تاع الحليب، كي تفيض الحليب الصباح وتطلع لك هذيك الفراره تاعو من الفوق الصفراء، هكذاك اللحم كيفاش ياكلوا بوصباع مسكين، الشحمه هذيك جامدة فوق الحريره. وبدا مسكين وبدا ياكل من 7:30 وهو يعلف ويعلف والتشاشات ويعلف والتشاشات ويعلف والحزاق ويعلف والحزاق حتى الساعة 9:30. وهو ياكل. دخلوا تاع النيجر ودخل l'équipe nationale جماعة الزليز، ابدا النشيد الوطني. ابقاو على خير وبسلامة، ابقاو على خير وبسلامة. ابدا النشيد الوطني بكل مرجسترينه وبكل حاطينه في تيك توك. اقوى وش مدير؟ اقوى نشيد وطني عالمي، النشيد قاسما. وحنا قاسما اللي كتبوا مو جزائري، والاعلام صنعوه الاتراك زيد، والجزائر ما زالت فرنسية. هيا قول لي نتايا علاش المنتخب هذاك تروح تناصره؟ قول لي برك علاش تناصر هذاك المنتخب؟ قل لي برك لماذا تناصر ذلك المنتخب؟ وحنا الجزائر يا بوصبع مازلنا ما حررناش. اروح نحرروا رب الجزائر نحرروها، ومن بعد نروحوا نناصروا المنتخب الحقيقي. حنا المنتخب تاعنا وموش جزائري، المنتخب تاعنا ولاد الجالية اللي عايشين في فرنسا، فيهم غير بلايلي ولا زوز من الناس ولا ثلاثة، اما الباقي بكل جايين مساكن من فرنسا. كثر خير فرنسا اللي علمتهم، وكثر خير فرنسا اللي وكلتهم، وكثر خير فرنسا، وكثر خير فرنسا، وكثر خير فرنسا. بعد أن أتموا من أكل الحريرة لمدة ساعة ونص وهما ياكلوا في الحريرة باردة باردة، خاطر وين راح يسخنها؟ يحزق عليها باش يسخنها، راح يسخنها ولا راح يدخل معاها قرعة تاع غاز؟ ما يقدرش يدخل معاها، sinon يدير كارثة. هو أصلا بوصبع بلا قرعة تاع غاز كارثة، يزيد يدخل معاه قرعة تاع غاز، يدخل معاه يدير كارثة، يدير attentat لداخل، يدير كارثة، قادر يدير انتحار، يدير كلش، عنده كلش مباح، كل خاطر عايش كي الكلب، عنده الموت هو الحياة حاجة واحد، لا فرق بينهما. سيدي محمد الدين، تحياتي خويا العزيز، سيدي محمد الدين ويبدا، شكرا خويا، ويبدا خويا العزيز النشيد الوطني. ابدا النشيد قسما يسطاد تقلب اقوى نشيد في المنطقة، والجزائر اقوى دولة في المنطقة، وما عرفتش هي، وهي ما كان والو، ما كان والو، ما كان والو، غير خلصوا فاش هادو. ابدا النشيد تاع النيجر، تاع خاوتنا تاع النيجر مساكن، بدا النيجر تاع وشافوه العالم كامل، وما كان لا زيد نعت الفيديو. والله ماني حاب نعتو الفيديو، ديكم شتوه كرهتو منه الناس كل نعتاتو الفيديو، قاعدين يصفروا يصفر على خاطر الزفاره، زفاره زفاره، بوصبع زفاره، بوصبع زفاره، يصفروا على من؟ على اشقاء النيجر مساكن. واش داروا لكم يا خاف؟ حتى الجمهور مساكن ما عندهمش زواوله. شكرا خويا دافيد، حتى مساكن تاع النيجر زواوله، المناصرين وما جاوش، ما عندهمش حتى دراهم باش يجيو زواوله. حقرتوا الفريق تاع النيجر مسكين، حقرتوه، وموش بسبب بوصبع. بوصبع هذا نتيجة هذا النظام، نظام الجنرالات، نظام العراية، الكلاب تاع فرنسا هذو، بسببهم رانا نخلصوا. بوصبع هذا راه نتيجة هذا النظام، الحمرة والبعرة راهم نتيجة هذا النظام. بدأ النشيد تاع النيجر مساكن وطاحوا عليهم يصفروا. يعني واش تصفر على يمات يماك؟ على واش تصفر؟ على واش تصفر يا حمار يا وليد الحمار؟ على واش تصفر؟ شتو خاوتنا كيفاش رانا نعانيو مع هذا النظام، مع هذا النظام المجرم كيف رانا نعاني حتى في كرة القدم. أبسط الأشياء، أبسط الأشياء. هذا النظام كارثي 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 على الجزائريين داخليا وعلى المغرب العربي خارجيا. نظام كارثي حقيقة. بوصبع ماشي مربي بسبب هذا النظام، البعرة والحمرة الزوايل وما على بالهمش بالدين بالجزائر أين تتجه والرايحة تخبط بسبب هذا النظام العريان. يصفروا، قاعدين يصفروا على النيجيريين. شكرا خويا يا ماهر، ربي يحفظك. على خاوتنا تاع النيجر قاعدين يصفروا عليهم يا زلمة. هذه تربيه، هذا الشعب هذا، حاشا الزواوله الجزائريين اللي راهم يسوفريو من هذا النظام. الجزائريين ما عندهمش حتى باش، ياسين خويا ربي يحفظك، ما عندهمش حتى باش ياكل في رمضان. حبيتوه يشري بيه باش يروح الصطاد. نحكي على الزوايل هذو اللي يخدم بهم النظام. شكرا خويا يا ماه. الزوايل اللي قاعد يتاجر بهم النظام وبعثهم بالجميله تاع الحريره للصطاد، ياكلوا في الحريره يا ربك، في الصطاد ياكلوا في الحريره، صدق او لا تصدق. فيديوهات كارثية، وحابين يشاركوا كاس افريقيا وكاس العالم وكاس. نتوما كي هذاك تاع الفيفا، كيف اسمه، تاع الفيفا، حبيتوا الجزائر تشارك في كاس العالم ولا كاس افريقيا. من المستحيلات السبع باش الجزائر.